من لا نبي بعد محمد. أيها الشباب، هذا هو المقطع الثالث من كتاب البيوع وما شاكلها. نحن رأينا في الأسبوع الماضي يعني جريان الربا في الأطعمة، فكلما كان من جنس واحد فلا يجوز مما يدخر، يعني العلة الاحتياط والادخار، قلنا لا يجوز لا تفاضل ولا نسيئة، وبينا هذه الأشياء وما يترتب على ذلك. واليوم نرى بيع الجنس الواحد مناجزة. فصاحب الكتاب يقول: والقمح والشعير والسلط كجنس واحد، يعني القمح والشعير والسلط، هذا ما نسميه عندنا بمبري ونيو وغيرها. فهذه الأشياء القمح والشعير، أما السلط هذا يقولون هذا نوع من الشعير الذي ليس له قشر. إذا يقول صاحب الكتاب كجنس واحد، يعني بذلك القمح والشعير والسلط، هذه الأشياء كلها جنس واحد، يعني نوعية واحدة. فأنت لا تقول صحيح هذا قمح لا نختلف فيه، وهذا شعير وهذا سلط لا نختلف فيه، لكن عند الفقهاء هؤلاء الأشياء الثلاثة تعتبر جنسا واحدا. فإذا قال أنه يعتبر جنسا واحدا، ما القصد من هذا الكلام؟ فيقول فيما يحل منه ويحرم، يعني والجنس الواحد فيما يحل منه ويحرم، يعني بذلك فبيع القمح بالقمح، يعني مثلا القمح بعجينه أو القمح، يعني القمح بعجينه أو بدقيقه، فلا يجوز لا تفاضل ولا يجوز النساء. كذلك القمح بالشعير، مثلا أنا أعطيك القمح وأنت تعطيني الشعير، فلا يجوز فيه النساء. بينما لما قال فيما يحل القمح والشعير فيجوز، يعني ما دام هو شيء واحد فلا يجوز التفاضل. لا يجوز لك أن تعطي كيلو من القمح لتأخذ كيلوين من الشعير. لماذا؟ لأن كلها جنس واحد فيما يحل ويحرم. إذا فالماذا الذي يجوز؟ القمح بقمح 1 كيلو 1 كيلو قمحا، أو 1 كيلو قمح 1 كيلو بالشعير، وأعطيك 1 كيلو بالقمح وتؤتيني 1 كيلو بالشعير، وهذا بشرط أن يكون يدا بيد. هذا فيما يحل. وفيما ويحرم، ماذا يحرم؟ يعني التفاضل بين القمح والقمح بعجينه بدقيقه، فهذا لا يجوز. كذلك لا يجوز بين القمح والشعير ما دام هو جنس واحد التفاضل فيه والنسيء فيه، لا يجوز. هذا الذي يريد أن يبين لك صاحب الكتاب، لأنه هو كلها يعتبر هذا كجنس واحد. هذا هو الكلام الأول. ثم بعد ذلك قال صاحب الكتاب: لكن هذا الكلام البعض من العلماء يرون أن هذا ليس جنسا واحدا، فالذي يرى أنه ليس جنسا واحدا إذن فيجوز فيه التفاضل ولا يجوز فيه النساء. يقول: والزبيب كله صنف، والزبيب كله صنف. الزبيب أعتقد هذا الذي تسمونه بريزان شيش هذا، فالزبيب كله صنف. يقول الريزان هذا الزبيب كله صنف، يعني ريزان أعلاه ورضيعه أسوده أحمره، لو فيه لون آخر، يعني زبيب لون أسود والزبيب لون صنف واحد. وإذا قال أنه صنف واحد يعني بذلك أن الزبيب الأسود والزبيب الأحمر لا يجوز التفاضل بينهما لأنه صنف واحد، وكذلك لا يجوز النسيء فيه لأنه صنف واحد. كذلك يقول: والتمر كله صنف، العجوة وغيره من التمور، تمر الجيد، تمر الردي، تمر الذي ما شاء الله كل الناس يحب، والتمر الذي كل الناس لا يحب، ما دام هو التمر فيه اسم التمر فهو صنف واحد، فلا يجوز لا التفاضل فيه ولا يجوز النسيء فيه. ماذا الذي يجوز فيه؟ مثلا أوتيك كيلو من تمر من عجوة وتؤتيني كيلو من تمر آخر، ويكون يدا بيد. أما مثلا أنا أوتيك كيلو من التمر ثم بعدين نسيئة تؤتيني، هذا لا يجوز. لابد أن يكون شرطين، لابد أن يكون مناجزة، يعني بذلك يدا بيد ومثلا بذلك، كيلو تمر بكيلو تمر، سواء كان هذا جيد وسواء كان هذا غير جيد. لذلك قال التمر كلها صنف واحد. إذا لا يجوز لا تفاضل ولا يجوز فيه النساء، فالذي يجوز فيه ويدا بيد مثلا بمثل.
وثم صاحب الكتاب يواصل كلامه يقول والقطنية أصناف أي أصفر، والقطنية إما بالفتح أو الكسر، والقطنية أو القطنية أصناف. كل القطنية هو مثلا الفول والحمص، والبعض يشرعون عندنا في لغتنا يعني الشولاكاو هكذا يسمونه. فالقطنية أو القطنية هذه يقول هذه أصناف. إذا ما معنى هذا الكلام؟ فإنما يقول أنها أصناف، فيعني بذلك أن القطنية ما دام هي أصناف، فالنوعية من القطنية لا يجوز لك أن تبيع بنوعية أخرى من القطنية تفاضلا، أما النسيئة فلا يجوز فيه. هذا الذي أراد أن يبين لك. يقول هذا في كتاب البيوع، في كتاب البيوع يرون أنه أصناف متعددة، لكن بعض العلماء يقولون أن هذا الكلام ليس متفق عليه، كأن البعض يرون أن القطنية صنف واحد والبعض يرون أنها أصناف، كما صاحب الكتاب ذكر ذلك أنه أصناف. ثم يقول اختلف فيها قول مالك، يعني القطنية هذه يقول اختلف في قول مالك، فطالب من طلاب مالك بن قاسم يرون أنها أصناف، فإذا كان أصناف فيجوز التفاضل ولا يجوز النفساء. وابن وهب يرون أنه صنف، إذا كان صنف فلا يجوز لا تفاضل ولا يجوز النساء. ولم يختلف في قوله في المدونة في باب الزكاة أنها صنف واحد، لكن لما يقول في باب الزكاة يرى أن هذه القطنية كلها صنف واحد. ثم يواصل الكلام يقول واللحوم ذوات الأربع من الأنعام. فما هي الأنعام؟ الأنعام من ذوات الأربع من الإبل والبقر والغنم والمعز والغزال، يعني هذه الأشياء من ذوات الأربع من الأنعام. قال هذه الأشياء كلها صنف واحد. إذا إنما يقول صنف واحد ما يعني بهذا يعني أنه يجوز بيع لحم، يعني ما دام هي نفس الشيء البقر والغنم كلها صنف واحد. كان هذا الكلام يفيدك أنه يجوز لك بيع، لا يجوز لك التفاضل بينهما. إذا لا يجوز التفاضل بين اللحمين، أنت لا تقول هذا اللحم بقرة وهذا اللحم يعني خروف، ما دام هذا اللحم البقرة وهذا اللحم الخروف أنا أعطيك كيلو من لحم البقرة وأنت تؤتيني كيلوين من لحم الخروف، لا، لأنه صنف واحد. إذا لا يجوز التفاضل ولا يجوز النساء، ولا يجوز كذلك أقول لك أوتيك لحم البقرة بيومين تؤتيني، يعني لا يجوز. إذا فالذي يجوز فيه التماثل فيه، يعني كيلو من لحم البقرة بكيلو من لحم الخروف لأنه صنف واحد. وهكذا يقول وكذلك اللحوم الطير كله صنف، كذلك اللحوم الطير سواء كان الطيور التي معنا مثل البيجون الذي يكون معنا ووحشيتها وغيرها التي يكون في الغابات، المهم الطير هو الطير. يقول ما هو كل ما هو الطير، حتى يقول في صاحب الكتاب يقول شرح هذا الكتاب يقول حتى وإن كان الطير في الماء، يعني كل ما هو طير كله صنف واحد. فإذا لا يجوز لا تفاضل ولا يجوز النساء، فكل ما يجوز فيه هو التماثل فيه وأن يكون يدا بيد. طيب كذلك يقول لحوم ذوات الماء كله صنف واحد، كل ما في الماء من وجه هذا، كل ما في الماء ونجين هذا، كل ما في الماء يقول كل هذا صنف واحد. يعني تعرفون أن هناك أشكال كثيرة من الأسماك في تسمونه بعض الأسماك بجبولا وبعض تسمونه بمشارون، المهم كل ما في الماء من لذلك قال واللحوم دواب الماء كله صنف واحد. إذا ما دام هو صنف واحد إذا لا يجوز لا تفاضل ولا يجوز في النساء، فالذي يجوز تماثل وأن يكون يدا بيد. ثم يأتي بكلام آخر يقول وما تولد من لحوم الجنس الواحد، ما تولد من لحوم الجنس الواحد من شحم فهو كلحمه. نحن قلنا الآن أن ذوات الأنعام صنف واحد، يعني ذلك يعني البقر والخروف وكل هذا صنف واحد. الآن يقول وما تولد من لحوم الجنس ما كان جنسا واحدا، فالذي هو الجنس الواحد مثلا الخروف مثلا، فالذي يتولد من الخروف مثل الشحم، تعرفون الشحم ما يسمونه بجرس، فالذي يتولد من الشحم فهو كلحمه. كانوا يريد أن يقول لك مثلا الشحم من الخروف واللحم صنف واحد. إذا كان صنفا واحدا فلا يجوز أن تبيع شحم الخروف
باللحم الخروف تفاضلا لا يجوز، لأن لذلك قال وما تولد من لحوم الجنس الواحد من شحم فهو كلحمه. إذا نفس الشيء، إذا لا تقول جرس من الخروف بلحمه نفس نفلة ليس نفس الشيء فيجوز، لا يكون نفس الشيء. هذا هو الكلام. حتى لا يطيل بنا الوقت فنواصل. يقول والألبان ذلك الصنف. هذا أشكل الإشكالية. هذا صيب لي الكتاب وبنفسه يقول هي مشكلة الرسالة. هنا يقول والألبان ذلك الصنف، يعني من الأنعام، يعني الألبان الأنعام وجبله وسمنه صنف، يعني ألبان ذات الأنعام من البقر والخروف والماعز، يعني كذلك جبله وسمنه وسمنه، يعني الجبن والسمن يعني تسمون الفرنسية فروماج، وكذلك أنا نسيت هذا الاسم يعني، والدهن، السمن هذا الدهن والجبن هذا فروماج. يقول هذه الأشياء كلها ألبان الأنعام، ألبان الأنعام من بقر، وكذلك جبنه وسمنه صنف، كل هذا صنف واحد. يعني بذلك أنه لا يجوز أن تبيع لبن البقر بجبنه أو بثمنه تفاضلا، لا يجوز، لأن نفس الشيء. لكن يقولون في إشكالية هنا، فيقول والألبان الصنف أين المرجع الضمير؟ كانوا يقول يعني بعضهم شروا قول البان ذلك الصنف، نعم إذا كان اللبن إذا هذا الصنف واحد، اللبن هو اللبن، فاللبن هذا واللبن هذا الصنف نفس الشيء، إذا لا يجوز التفاضل. أما قوله وجبنه، هل الضمير يرجع إلى هذه الأشياء أو يريد أن يقول وجنبه صنف وثمنه صنف؟ هل هذا الذي يريد أن يقول، أو يريد أن يقول وجبنه وسمنه صنف؟ إذا فإذا كان الكلام الذي شرعوا به أن الجبن والسمن صنف، فهم يرون أن الجبن والسمن لا يجوز التفاضل. أما الذين يرون الشرع أن الجبن صنف والسمن صنف فيجوز التفاضل بينهما ولا يجوز النساء فيهما. هذا هو كلام صاحب الكتاب. وإلى هنا نختصر بهذا القدر، وهذا صلى الله على نبينا مصطفى محمد وعلى آله وصحبه وسلم.